السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم جميعا، نرحب بكم مرة أخرى في السلسلة التي بدأناها بعنوان جولة داخل الصيدلية. اليوم هناخد شابتر أو صنف من الأدوية يعتبر بسيط جدا، سهل، ما فيش هلبة، أدوية خفيف، هو الأدوية اللي تعالج الكف، الأنتي كف دراج. قبل ما نبدأ في الأدوية عندنا أنواع من الكف، نوعين، اللي هي أول نوع الدراي كف. الدراي كف هذه عادة تنتج من الأمراض زي الكورد والفلو. باش نعالجوها بالأنتي تاسف دراج. النوع الثاني عندنا البرودكتيف كف، نعالجوها بالإكسبكتورانت أند ميوكوليتيك دراج. بالنسبة للأنتي تاسف اللي تعالج الدراي كف، في البداية يقسموا فيها أدوية تخدم سنترال، وهذا اللي حناخدوه احنا بقول اليوم. سنترال أكثر الأدوية وأكثرها فعالية سنترال. السنترال أنتي تاسف تقسم إلى قسمين، A و B. A ناركوتيك. بالنسبة للأدوية هذه عندنا هايلي أديتيف، حتى تقسم، وليس أديتيف. الهايلي اللي هي زي المورفين والميثادون، الليس زي الكودايين اللي هو الكودافين، والدايدرو كودينون. بي اللي هي النون ناركوتيك، تقسم حتى لأوبيويد ديريفاتيفز ونون أوبيويد ديريفاتيفز. الأولى الأوبيويد ديريفاتيف هي زي الديكسترو ميثروفان اللي هو الكوديفان، والناركوتين أو نفس الاسم يعني، أو نوسكابين. النون أوبيويد ديريفاتيف اللي هي زي البنزوناتات، الدايفنهيدرامين، الكارميفين، الأوكسيلادين، والبيوتاميرات، أو البروسبامين اللي هو السينكود. وعندنا البيبازيتات والبيبازيتات اللي هو السيليكون. هذه بالنسبة لأدوية الأنتي تاسف. نجو للنوع الثاني من الكف، هو البروتكتيف كف. نعالجوه الميوكوليتيك. عندنا زي البروموهكسين اللي هو البايسلفون، الأمبروكسول، الكربوكسي ميثايل سيستين، وعندنا الأسيتايل سيستين، وعندنا الإردوستين. نجو النوع الثاني من الأدوية اللي هو أدوية الإكسبكتورانت، اللي هي تطلع البلغم، زي طارد البلغم، زي الجوا، وهو مشهور جدا هذا الجوافينيزين. وعندنا حاجات تانية زي الصوديوم أيودايد، بوتاسيوم أيودايد. عندنا أروماتيك ستيمولانت زي الفولاتايل أويل وغيرها يعني. هذه بالنسبة لأدوية الكف ببساطة. وإن شاء الله حنمشي للقسم الثاني اللي هو نستعرض فيه الأدوية، وإن شاء الله حتى يكون خفيف ظريف وما تقلوش عليكم. بسم الله. أهلا بك يا عبد الفتاح. طبعا نصفته حاليا نبدو بالكف سيرب زي ما قلت باهي. الكف سيرب هذوما، الكف سيرب هم معاهم حتى انتي هيستامين، وحتى نكملوا عليهم اللي هم كنا نتكلم عليهم التابلت، اللي هم ادويه قلنا انت انواع الكف قبل. انواع الكف سيرب طب برودكتيف ودراي. باهي الدراي كف اكثرها طبعا شو تكون؟ تعرف انتي تصف. تكون ابر ريسبيراتوري سببها، وتكون لور ريسبيراتوري. لور ريسبيراتوري مثلا تكون اغلبها فلو كولد بولي، حاجات فيروسيه. الازمه والابر ريسبيراتوري اكثرها تكون دراي كف. وفي الشيست انفكشن تكون برودكتيف كف. طبعا نشوفوا تو حاليا الادويه اللي قدامنا، وكل وحده بنتكلم عليها ونقول هي برودكتيف ولا دراي كف، ولا شنو نستعمل اكثر شيء للكونجيشن. ان في سيرب حتى نستعمل الكونجيشن، بس مش حتوري البرودكتيف. عندنا ميوكوليتيك، وعندنا الثاني هو الاكسبكتورانت. نبدا بالبرودكتيف. برودكتيف طبعا. طب هذه كلها ادويه برودكتيف اللي بناخذوها كلها برودكتيف. لا حنميزوهن، مش مقسمه. لا مش مقسمه. حاليا نبدا بالبرودكتيف. اميدرامين، هذا اميدرامين اكسبكتورانت. طبعا لما تلقى عليه اسمه اكسبكتورانت واضح هذا برودكتيف. طبعا شنو هي اللي كيف نعرفوها ان قصه الاكسبكتورانت. طبعا تركيبه الاميدرامين دايفينايل هيدرامين، امونيوم كلورايد، صوديوم ستريت، منثول. فهي
هذا الاكسبكتورنت. إيه. في اميدرامين بيدياتريك بحكم انه منقصين في جرعه وهذا مال شنو الاميدرامين الاول؟ الاكسبكتورنت. لا ادلت هذا 120 ملي. لان لا 120 ملي العبوه نتاعه. ايه هذا دايفينايل هيدرامين هذا اللي هو اميدرامين بيدياتريك. إيه. طبعا تركيزه اقل، هذا باش البيدياتريك باهي. اميدرامين 2 في حاجه جديده صوديوم ستريت صوديوم ستريت نفسه المنتول ومنتول. نفسه كنا إيه. نتكلم عليه. تمام. اميدرامين 2 طبعا ليش 2؟ لان هذا فصل دايفينايل هيدرامين. دايفين هيدرامين. إيه. بس ايه هذه بس الادلت هذا ادلت. ايه مم. مش حتى لكن ديما من 12 سنه وطالع. فوق 12 سنه. ايه ترايفيد مشهور طبعا. ترايفيد سيرب، ترايفيد اكسبكتورنت والعادي. العادي هذا طبعا كلها فصل تركيبه ترايبروليدين والسودوفيدرين. زاد عليه الاكسبكتورنت زايدين عليه تركيبه ثانيه اللي هي مقشع اللي هو هذا تو ترايفد. هذا وترايفد الاخضر شو الفرق بيناتهم قلت لي؟ الاخضر اكسبكتورنت هذا لا مش اكسبكتورنت، اللي هو يستعمل الكونجيشن والدراي كف. إيه. طبعا اللي زايد عليه هذه الجوانفينزين. إيه. هذه اكسبكتورنت. إيه. طبعا اي حاجه نلقى فيها جوانفينزين معناها بتكون اكسبكتورنت. إيه. اشهر شيء هذا في الاكسبكتورنت. اشهر شيء في الاكسبكتورنت. هذا اكتيفيد سيرب. هذا اكسبكتورنت. حتى طبعا قلت حاجه ناقصه من هنا حصلتوه. ايه حصلنا. هذا الاخضر كان ناقص الاصفر. هذا اكتيفيد. طبعا شوف التركيبه نتاع المين سودوفيدرين جوفينسين. هذا لان اكسبكتورنت جوفينسين. هذا طبعا عادي زي نفس الاكتيفيد. هو هذا شو الفرق بين الاخضر والاصفر تو؟ نفس الشيء. اكسبكتورنت الاخضر ايه والاصفر لا دراي احتقان الانف. ايه في هنا طبعا نجول الادويه هذول معظمهم تركيبتهم فيهم باراسيتامول. وفيهم تركيبات ثانيه طبعا هاتسو سيرب. ايه باهي الهاتسو هذا فصل باراسيتامول، فصل سودوفيدرين، فصل كلوفينارمين. هذا كان منه موجود اكثر من شركه. الهاتسو في الرينوفيد لما تلقى عليه بزيد بلغم معناها اكسبكتورنت اللي هو معناه ضيفين عليه الماده اللي قلنا عليها اكسبكتورنت اللي جوفينسين. اديرتها سودوفيدرين بولي اسمها هذا يعتبر دي كونجستنت ولا؟ ايه دي كونجستنت. وطبعا احنا قلنا سبب الدراي كف، معظم الدراي كف شنو؟ الكونجيشن. ايه ولذلك الهدوية هذنا كلها تزيد في كونجيشن بالتالي الكحح. هاتسو هذا رشح. مكتوب عليه هاتسو هذا سعال. طبعا هذاك شفنا تركيبته هذا نفس الشيء باراسيتامول ديكستروميثورفان. لان هذا زاد عليه تركيبه الديكستروميثورفان يستعمل في الدراي كف. ايه هلبة وزي ما قلت كلورفينارمين. هذا الاعمار تعطيني صفه. والله ديما الاعمار راهم ادويه اللي كنا نحكي عليهم كلهم الكف هذوما تاع الكونجيشن نعطيهم سنتين ورقه فوق. ايه سنتين ورقه فوق. اقل من سنتين صعب جدا. صار ما فيش كبار وصار هذا حسب المليات. لا حسب مليات. ايه ما عاد اللي قلنا مدرمين هذا الاطفال الحين. ايه هذا سودوفان دي ام الاول. سودوفان دي ام تشوف تركيب تحت ترايبروليدين سودوفيدرين. طبعا سيد عليه دي ام. شنو الدي ام؟ هذه ديكستروميثورفان اللي هي الدراي كوف. انت تصف شو مكتوب عليه؟ انتي هيستامين ديكونجستن وانت تصف. السودوفان العادي هذا ما فصلش ديكستروميثورفان تركيبته الاولى بس انتي هيستامين ديكونجستن. تمام. هذا 1 2 3 كنا نتكلم عليه سيرب تابلت. هذا سيرب باراسيتامول كلوفينارمين سودوفيدرين. هذا كولد ريليف نفس الشيء تركيبته نفس ال 1 2 3 بالضبط. طبعا في كونجستال حاليا ما عندناش منه كونجستال سيرب حتى نفس الشيء. يجول السولان هذا مشهور هلبا. السولان يعطي فيه اكثر شيء نيونيتو. طبعا تركيب تحته فينالفرين وكلوفينارمين هذه تركيبه اظن عشبيه. هذه هي اللي تركيزها اكثر ونقدر تقول من الطنطا للنيونيت. هذا اطفال بس اطفال فقط. سولان كحه سولان فلوكت نفس تركيبه ال 1 2 3 فلوكت سيرب. هذا قلنا كف جاف والله اكثر شيء دراي. ما فيش تركيبه برودكتيف. فلوكت هذا شنو؟ فلوكت هذا تكلمنا عليه قلنا نفس قصه ال 1 2 3 نفس ال 1 2 3 حتى وباراسيتامول تركيبته وسودوفيدرين وكلوفينارمين. تمام. نجول لأدوية الأعشاب. أدوية الأعشاب معظمها صح إنها دراي. وفي منها ميوكوليتيك حتى هي. نشوف البروسبان. طبعا كتركيبة عشبية راهو مدورش. ما تهمناش. ما تهمكش. تلقاها معظمها أكثر العشبة هذه الإيفاي.
بلاش قصة الأعشاب، هم حتى دام يطلعوا فيهم الأعشاب الأدوية الثانية ما ظنش لي علاقة بالحمل آمن وكذا. لا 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 لا، هي على اساس انها مش مواد كيميائيه، ممكن ذيك تخش حتى تتخلط في المواد الكيميائيه دي مش عارف. بروسبان هذا قلنا تركيبة عشبية. بروسبان هذا طبعا تقرا عليه انت سكروليتيك سبازموليتيك كف ريليفينج، معناها يمشي حتى برودكتيف. ابيبول نفس القصه، هذا الماني جديد. هيليكس هذا أعشاب حتى هو بيقولوا. حتى أبيبول أعشاب. هذا لكن تلقى عليه المعلومات مثلا زي هذا سوتس كف ريديوس تروت ريتيشن. تمام. هذا هيربل حتى هو طبعا هيليكس حتى هو كف ريليفينج ميوكوليتيك سبازموليتيك. هذا اكزيم جديد حتى هو، هذا هيربل نفس القصه معظمهم. هذا ايفي بورت، هذا البلاب مشهور حتى هو كفر، معظمهم تلقى عليه كفر اوراق البلاب. اوراق البلاب كفر ريليفينج سبازموليتيك هذا يجي في الوصفات، هو يوصف يجي في وصفات. البلاب هذا حتى بروحه. هذا السيرب الاعشاب قلنا احنا قلت دراي كف انت معظمهم هن دراي، لكن انت تشوف شو مكتوب عليه، هن عليه ميوكوليتيك، تكون نتكلم عليه سبازموليتيك ميوكوليتيك. في اللي مخلط. في اللي مخلط. سينكود هذا سينكود سيرب، في منه دروب في منه سيرب، لكن هذا شبه مكتوب انتي تصف، ما حاجه تلقاها انتي تصف معنا الدراي. هيدرال اعشاب. سوتكس هيدرال فيه حاجه هيدرال وهيدرال او شيء زي هذا، زي ما قلت انت واحد هندي واحد شنو الثاني؟ كاين هندي نفس الشيء، هندي غير هيدرال. بعد هيدرال وهيدرال بس نفس التركيب. هيدرال هيليدكس حتى نفس القصه طبعا. تمام. في جوافه باينامي، هذا جوافه مشهور جوافه. في البلسم بلسم بلسم. في منه ادلت وفي منه بيدياتريك. سوتكس هذا سوتكس كلمنا عليه حتى هو سعال. كل اعشاب قاعدين في الاعشاب. هذا ميدن جيرماني المانيا. هذا شنو هو؟ هذا الايفابان حتى هو اعشاب. ايفابان بلس. هذا بلسم لكن بيدياتريك طبعا، هذا ما في شيء هنا. هذا البيدياتريك في ادلتو بيدياتريك. في بايسلفون دروب. بايسلفون دروب اللي هي فم دروبو. دروب في الفم. عن طريق الفم، هذه اللي هي برومهكسين. في منها هذه مصريه طبعا، وفي منها على الاصليه قديش لنا ماشي. وهذه ايطاليه برومهكسين 12 بي سي. تمام. وهذه سينكود كنا نتكلم عليها تو سيرب انتي تصف حتى دروب. خشينا على الدروب احنا بصفه عامه. هذا الهيدرال دروب، هذه اسبكتون دروب. خذينا سيرب. هذه اسبكتون اعشاب قلت ولا اعشاب. هذا اسبكتون كف دروب. هيربن حتى اسبكتون. هيليدكس خذينا حتى من السيرب. اعشاب حتى هو اعشاب. في البلكة اعشاب مشهوره حتى الاطفال. بلكة هذه بلكة فهمت. في الالتيم دروب حتى هو. في الالثيم دروب. دروب احنا في المشهور دروب معنا كله في الفم، ما فيش عن طريق الفم، لان ما حكيناش تو. في هذا سانس بروميتازين، طبعا مش بروميتازين، هو ينعطي للدراي كف كتركيبه علميه بالفرنسي مش واضحه هل هي. مش اعشاب هذا؟ لا مش اعشاب، لا عنده تركيبه علميه. هذا بروميتازين ينعطي للدراي كف اكثر شيء. تمام. هذا فاركوسالفين هذا طبعا شو تركيبته؟ تركيبته امبروكسول هذا صنفناه تبع مكتوبه سولفين لكن مش موجود بروموكسين. شافوا اسمها ممكن سولفين هذا مش قلنا بايسولفون. مرات تتلخبط ويقول لك سولفين معناها فيها بروموكسين، ما فيهاش بروموكسين. لا فيها امبروكسول. لانه هو هذا سامحني، هذا شنو هو؟ بروموكسين قلنا. بروموكسين هذا امبروكسول ترى شو وكلهم برودكتيف كف. هذه ان مكتوب سيكلو مش عارف شنو هو. بروموكسين فاركوسولفين. فصل امبروكسول وجوافينيزين وثيوفيلين. امبروكسول وجوافينيزين برودكتيف. ميوكوليتيك وكسبكترانت. ميوكوليتيك وكسبكترانت. والثيوفيلين برونكودايليتر. هذا افضل شيء ينعطى في الشيست انفكشن في حاله المدخنين وكذا، او حالات الازمه في الشيست انفكشن.
هذا كويس كتأثير. كويس. هاي. خشوا على دريل سيرب. دريل طبعا دراي كف باهي. وطبعا دراي كف زي ما قلنا ديكسترومتر فان بيكون باهي. في البيكتولايز، في التابلت هذا اللي معروض برا، شنو يفرق على الدريل هذا؟ لا هذا كدريل لوزنجيس اللي هي الحلوى. ايه شي يعالج قصدي، يعالج نفس الشيء هو، لكن يعالج الكونجيشن. مش انه دراي كف قصدي كسيرب بيمشي عن طريق البلد وبيدير تأثيره. هذا لوكالي سوتنج للحلق والحاجات هذه. البيكتولايز طبعا هذا تشيلدرن دريل تشيلدرن. هذا بيكتولايز في أضل. في عندناش هنا بيكتولايز، ممكن عندنا نشوفه ان شاء الله. عندنا في هنا غادي. بيكتولايز هذا انفانت ديكسترومتر فان حتى هو باهي. هذا توسيباكس طبعا تونسي البان. هذا ديكسترومتر فان وجوفنسين. هذا يمشي هيك وهيك برودكتيف ودراي. تمام. ميوكولار هذا كاربيستون. طبعا كاربيستون عارفين انه مصنف من البرودكتيف حتى هو 2% باهي انفانت. وهذا كاربيستون ميوكوليتيك. هذا انفانت حتى هو ميوكوزول اللي هو كاربيستون. واضحه طبعا. وهذا بيبرو سيرب اللي هو كودايين فوسفات. هذا طبعا دراي بيشتغل سنترال باهي. في منه البيكتو حتى هو كودايين تركيبته. في منه بيكتو بيدياتريك، في منه بيكتو انفانت، وفي بيكتو 6 وبكتيوليز. تشابه اسماء ولا لا تشابه اسماء. 6 شنو جت هنا الاسم ده؟ في حاجه 6 مالهاش علاقه. في اطفال، في منه اطفال وفي منه انفانت. عندناش هنا. لا ممكن فيها التركيبات، وممكن هذه 6 شو معناها؟ شنو الماده الاساسيه في كودين؟ دريل الكبار. هذا كبار ديكسترومتر فان حتى هو. في الكف سيرب هاني هذا حتى هو تركيبته اعشاب باهي. في كيس فيكسه شركه فيكسه. بيكتولايز هذا ادلت. تمام. خذينا اطفال قلنا في برومو هيدريت وديكسترومتر فان. هذا نيوكودين سيرب حتى هو هذا ادلت. اوكانفين حتى هو كودين سيرب تونسي. تمام. نخشوا على سولفكس. هذا مدير بلغم اللي هو تركيبته العلميه. برومكسين مدير بلغم. تمام. منتودكس حتى تشبه تركيبته اعشاب. مكتوب عليه فور سيمتوم ريليف كولد في شيء ماده. لا في منتول. ولا هي منتول ألمنيوم كلورايد صوديوم ستريت ومنتول. تمام. في من هذه يعتبر مش حلوة. اكسبكترانت هذا مش حتى اكسبكترانت هو. توسكان سيرب. حتى التوسكان هذا تركيبته طبعا فيه انتي هيستامين وفيه حاجات تانية. فاستا جوفنسين هذا اكسبكترانت. فاستا الفيدرين فاستا ديكسترومتر فان فاستا دايفينوهيدرامين. حتى هو ده كويس طبعا يكتبوا فيها الدكاتره. توسكان شنو هذا صناعته؟ مصريه. تمام. هذا ميوكولار ادلت 5%. كنا نتكلم عن الكربستون. في منه ميوكوزول ميوكولار باهي تكلمنا عليهم هذول 2. في توسيباكس ادلت حتى هو. توسيباكس هذا شنو؟ هذا ادلت كنا ناخذه فيه ديكسترومتر فان وجوافينزين. هذا كيورول حتى هو اعشاب. نفس الشيء ناس دراي كف سورتروت. جوفنتين ريزايل سيرب حتى هو هذا جوانفيزين بس اكسبكترانت. تربون هذا المشهور عند العاميه يقول. تربون شو فيه هذا؟ تربون حتى تركيبته اعشاب. لون اخضر من داخله. اعشاب بس هو. تربين ما في شيء اي تركيبه كيميائيه رهيبه حتى الناق. لكن مشهور ياخذوا فيها البشيبين زمان. وطبعا تبي التصنيف انا زي تو امبروكسول سولفكس. امبروكسول المفروض يكون عند بعضهم. هذا امبروكسول درايكف. لا برودكتيف امبروكسول ودي بلغم. ميوكوليتيك بصفة عامة. امبروكسول حتى هو. وين هذا امبروكسول ميوكوسولفان. البايسلفون بروموكسين. هذا
هذا بايسلفون، هذا بايسلفون كله نفس تركيزه. ايه 8 ملي جرام 8 ملي جرام كل 5 ملي، كله بروموكسين. بروموكسين. بايسلفون، هذا بايسلفون هذا شنو هو؟ الاصلي هذا الاصلي. ايه. وهذا هذا فرنسي. ايه ما فيش. هذا مصري. هذا ايه بايسلفون. ايه ميكوليتك. ايه نجي نكمل ميوكولايت سيرب، حتى هو مشهور. هذا حتى هو بروموكسين بس. ايه بروموكسين بس. ميكولايت هذا بروموكسين سيرب كله، حتى هو نفس الباكوات نفس الشيء. نفس الشيء. بروموكسين كلها. ايه نفس الميكولايت. نفس الميكولايت. به. هذا بروموكودينا مشهور، حتى كودين فوسفات بس. ايه امبروكسول. اذا كنا نحكي عليهم تو، المفروض هم مرتبات ترتيبه ثانيه. ايه هذا نيو برونكوفان. شو في هذا؟ فيه جوفنزين برودكتيف كف، فاستا دايفينايل هيدرامين، وفاستا لوكسيدرين. ايه وصلنا في النيو برونكوفين. احنا عندنا تو نيو برونكوفين وعندنا برونكوفين. هذا في قلنا احنا الجوافينيزين ودايفين هيدرامين والاوكسيلادين. باهي. برونكوفين يختلف تماما. لا مش تمام، لا إيه. نفسه، لكن هذا طبعا هو شو قصة. شو صناعتنا اول حاجة بدنا زوز؟ نعم مصريات، شركة الإبيكودي. برونكوفين ونيو برونكوفين. البرونكوفين هذا فاستا دكستروميتورفان دايفينايل هيدرامين والإفيدرين والجوفنزين. ايه اما الثاني ما فصلش نيو برونكوفين، ما فصلش دكستروميتورفان اللي هو الدراي كف. ما فيش إفيدرين حتى هو. ما فصلش إفيدرين، فاستا تركيبة ثانية اسمها الزول اوكسيدين ستريت. ايه هذا الدراي كف. وفي الاوبليكس سيرب نتكلم عليه الاخير. هذا الاوبليكس سيرب. اوبليكس اظن حتى هو تركيبته هذه اعشاب يعني. شايفها من قبل، ما عرفتش ايش تركيبتها. طبعا تركيبتها اكثر من شيء. فاستا بيرسامول هذا اللي نعرف عنه، اوكسوميمازين هذا كيميائي، جلوكولات، صوديوم بنزوات. طبعا هذا اكثر حاجه نعطي فيه حتى للدراي للريتيتنج كف. في حاجه اسمها الريتيتنج كف نعطي فيه ليه. فهي بالنسبه للاوبليكس سيرب هذا في منه زي نفسه بالضبط. اوبليكس سيرب هم نفس الشيء، تركيبه علميه نفس الشيء. مهدد للسعال وطارد البلغم. مهدد للسعال نعرفوا دراي كف احنا. وطارد البلغم هذه برودكتيف كف. كي يخلطون جميع، يخلطوا فيه نزل البرونكوفين زي اكثر من شيء يخلطوا فيه. اهي نتكلموا على في كلمه توكس سيرب. حتى ما قلناش ان حاليا ناقص، لانه كلمه توكس سيرب هذا كودايين. حتى هو في ادويه حاليا ناقص السوق، لكن معظمها كاسم تجاري كاسم علمي شبه ان موجودات حاليا اللي عندي. بارك الله فيك. ماشي فيك. بارك الله فيكم. حتى انتم ممكن نكون وصلنا لنهايه جولتنا اليوم. ممكن ان شاء الله الجوله القادمه حتكون في الادويه الاير والاي دروب والحاجات الرقيقه هذه. حتكون غير مقدمه، حنخش فيها طول ان شاء الله. حتى ذلك الوقت نستودعكم الله. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. من يعرف كيف يكون محبوبا بين الناس، يسعى ويحاول نشر السعادة. من يحلم بالوصول لقلوب جميع الناس، هو من يعطي الطفل الإفادة. تخيل أن الكون لا طعم له أو لون، أو أن التلفزيون من غير سبيستون. هذا محال صديقي، تعال لنشاهد أفلاما وبرامج للأطفال. تعال صديقي تعال، لحظات لا تنسى مع كل الأبطال. لا تنسى أن تبقى مع سبيستون.